مرحبا. امبارح في سياق السعي لتشكيل هيئة إعداد الدستور، أحد الأحبة ذكر أكدت فترة الشهابية إمكانية العيش مع هذا الدستور على علاته شرط نزاهة الحاكم. هون الموضوع يؤكد أنه الدستور في لبنان لم يلقى حقه في التقدير وفي الاهتمام. في وعي سياسي، ما في وعي دستوري. ما فينا نترك الحكم يجي رئيس منيح فلتة شوط يكون عنده كاريزما، عنده هيبة، عنده ضمير، عنده نزاهة لحتى يقود البلاد بشكل سليم. طيب إذا راح هذا الحاكم وجا حاكم تاني بيطج البلد. شغلة الدستور ضبط عمل الحكام. ما فينا نتكل إنه والله إجا حاكم منيح مشي حال البلد. هذه منه منطق الدول، منه منطق سياسي سليم. بالدول الحضارية بيكون في حقوق إنسان بالدستور. بدستورنا ما في حقوق إنسان إلا لما من بالمقدمة وقع شرعة حقوق الإنسان وسكرانين فيها. بيكونوا الحقوق مذكورين، بيعملوا تحديث، بيحددوا ضمانات تمتع المواطن بكل حق من هذه الحقوق. بصير تطور بالمجتمع، تطور بالعلم، تطور بالاختراعات، بيزيدوا فئة من فئات حقوق الإنسان وصولا للحقوق العصبية مع الذكاء الاصطناعي. بالماضي كانت البشرية كلها مش بس بلبنان أقرب إلى الفطرة، بيجي حاكم كويس بيحكم بيمشي الحال. اليوم البشرية تبتعد عن الفطرة. إضافة إلى ذلك بالزمن الليبرالي كانت العلوم بخدمة الإنسان، بزمن النيوليبرالية العلوم بخدمة السلطات. راح الإنسان بين الإجرين. الحاجة إلى دستور عصري أكبر من أي وقت